بعض الذين تأثروا أو تعثروا في مسألة الإغراءات، هل جند أحد منهم فعلا؟ نعم. واحد منهم اعترف على نفسه مسكين بعد أن تاب، يعني أخبرنا بكل وضوح أن كيف استخدمه الأمريكان في نقل المعلومات عن المعتقلين الآخرين، وأحيانا افترى عليهم في التحقيق، يعني أصبح شاهد في أمر إما أن يكونوا فعلوه حقا أو أنهم لم يفعلوه أصلا، لكنه طمعان في الجزاء من الأمريكان. بالضبط. سليمان، أطروحات كثيرة داخل الأوساط الأمريكية فيما يتعلق بالمجندات النساء، مواضيع كثيرة طرحت مثل الاغتصاب، حمل السفاح داخل الجيش الأمريكي، الامتهان. هل شفتوا مشاهد مثل تخص هذه المواضيع داخل المعتقل؟ من ظن أن الغرب يحترم المرأة فهو واهم، إنما يتخذها سلعة. وهذا الأمر رأيناه، يعني مهام المرأة كمهام الرجل عند الأمريكان، لا احترام ولا تقدير لضعف المرأة لا يوجد. لا، أنا قاعد أدفع لك راتب، مو شغلي. عندك عذر خاص بالنساء أو كذا، هذا مو شغلي أنا. وتعطى مهام، يعني أمامنا مرة كانت في جندية لا متعاطفة ولا حاقدة، يعني من النوع الصمود آلة. فمرة من المرات رأينا، وإحنا لما كنا في المعسكر الرابع، أنا خلوني في المعسكر الرابع تقريبا بضعة أشهر الجماعي، فشفنا الجندية مكلفة بأن تمسك الماء، خرطوم الماء، وتترشه على التراب عشان لا يجي للجنود الغبار، وكان متعب والماء يجي عليها وتبهدلت. فالمعتقلين راحوا وكلموا الواتش كوماندر، قالوا له ليش؟ حرام، هذه امرأة ضعيفة، كيف أنت تكلفها فوق طاقتها؟ هذا المفروض يكون عمل الرجال. موجودين بنفس الوقت كانوا جنود، يعني رجال موجودين، نعم، جنود رجال. كلفت هي بعمل، هي من كلفت بذلك. فالواتش كوماندر استغرب، قالوا انتوا شكوا صدق، يعني جندية، يعني ما يعرف مشاعر الشباب، سبحان الله يعني. فقالوا لا. وكان وقتها الإدارة الأمريكية مهدية مع المعسكر الرابع علشان يكون شنو؟ امتياز وعنصر ابتزاز للمعتقلين اللي يعتبرونهم متمسكين لا زالوا ما قاعدين يتعاونون في التحقيق في المعسكرات الثانية، أو اللي مسوين مشاكل مع الجنود بسبب المشاكل والإضرابات وكذا، علشان يقولوا صيروا زينين ونجيبكم وين المعسكر الرابع. فكل الامتياز اللي في المعسكر الرابع بعد الله كان من خير هؤلاء الصابرين، والله العظيم. يعني أنا كنت أقول للشباب اللي في المعسكر الرابع، أقول لهم لولا الله ثم صمود إخوانكم في الانفراديات والدرجات الرابعة والثالثة والثانية اللي قاعدين يعانون ويتألمون، هم درعكم، هم من جعل الأمريكان يعطونكم امتيازات كثيرة من أجل هؤلاء، مو من سواد عيننا ولا عيني ولا عيونكم، من أجل هؤلاء الأبطال اللي قاعدين يعذبون ويصبرون ويبتلون وهم صابرين، علشان يقول لهم سيروا زينين وتعالوا هناك. ما نفع في البداية، زاد الفرجة في المعسكر الرابع، وزاد الامتيازات، لا زالوا ثابتين وصلبين، زاد الامتيازات، واللي في المعسكر الرابع مستانسين. يعني حتى بعضهم يظن ان لا يا حبيبي، حتى بعضهم كان يتكلم عن المعسكرات الثانية، يقول لهم يا أخي هذيل الله يهديهم مسوين مشاكل. قلت له والله عيب يا أخي الكريم. قلت له لولا الله ثم هؤلاء والله العظيم لكنت أنت في الانفرادي. ليش على سواد عينك يحطونك في الرابع؟ وش يبون فيك أصلا؟ ما يبون، هم يبون هؤلاء. فإحنا ندعو أن الله سبحانه وتعالى يصبرهم ويعينهم. مرة كلموا الواتش كوماندر، فالواتش كوماندر قالوا أنتوا شكوا؟ قالوا لا وقتها كانوا مهدين الإدارة مع المعسكر الرابع. فالواتش كوماندر اضطر، لأنه سووا مشكلة الشباب، فحتى ما تصير زعزعة أمن في المعسكر الرابع جماعي، فراح وغير
المهام المرأة وعطاها لرجل. طبعا رجل أتوقع قام يسب الشباب لما قال بس لأنها مهمة صعبة. صارت قصة ثانية وإحنا في العنابر. الجندي أحد الجنود ضرب يعني الجندية من مؤخرتها، ضربها في مؤخرتها، فتأثرت نفسيا. وواحد من الشباب شاف المشهد تضايق، فراح كلم الجندي قال له ليش تسوي كذي؟ فقال له أنت ايش دخلك؟ فتفل الأخ عليه، الأخ المعتقل تفل على الجندي نصرة للجندية اللي أصلا مو متعاطفة، الجندية عادية، لأن ما عجبه. لأن المسلم في له المسلم، ما أكلمك عن مسلمين منحرفين يضربون المرأة ويهينونها، هؤلاء لا يمثلون الإسلام ولا يمثلون المسلمين، لا هؤلاء انحرفوا عن الإسلام. لكن أنا أكلمك عن الإسلام الحقيقي اللي يحترم المرأة، لا. فعوقب الأخ عقوبة شديدة. فواحد من الجنود مستغرب من الموقف جدا، قال عجيب يعني كيف؟ فالأخ قام يشرح له الثاني، فقام صار حوار بينه وبين هذا الجندي، فقال له ليش ما تروح تشتكي على هذا الجندي؟ قالت له قال لها ما تقدر، لأن إذا اشتكت عليه الجنود راح يتعاونون عليها في السكن وراح يؤذونها. سليمان، هذه المواقف اللي ينتصر فيها المعتقلين لجندية، هل يعني لامستم أن في تأثير على الجنديات؟ بمعنى لما تشوف أن المعتقلين اللي هي تأذيهم وهي تستفزهم ينتصرون لها في هذه الأحداث، نعم، هل الفيدباك، ردة الفعل، هل تتعاطف مع نعم. المعتقلين يعني مستقبلا؟ في بعض الجنديات أسلموا بسبب هذه المواقف. بسبب هذه المواقف أسلموا. في بعض الجنديات أسلموا بسبب ابتعاد الشباب عن لمس النساء وعن الانفتاح مع النساء، يعني يعني الكلام الذي لا يليق هذا يمتنعون عنه. والعكس، يعني في بعض الجنديات نفس هذه اللي الشباب وقفوا معاها علشان لا ترش الملعب، يعني بعدها صارت مشاكل مع الجنود وبين الشباب والجنود، وكانت المرأة هذه سيئة مع الشباب مع أنهم اللي وقفوا معاها. نعم، لكن كل إناء بما فيه ينضح في النهاية. يعني سليمان، نقطة مهمة، الجنديات اللي كانوا يستخدمون الإغراء أو هل هي كان مسموح لها أنها تمارس هذه الأعمال أم كانت مأمورة بممارسة هذه؟ مأمورة رغما عنها يعني. نعم، وأحيانا لا، أحيانا يكون اجتهاد منها. يعني مثلا في مرة من المرات كانت في جندية أول أيام متعاطفة جدا جدا مع المعتقلين جدا، وكان المعتقلين في العنبر ما يحبون الاحتكاك معها، يحاولون يبتعدون عنها لأن فيها جمال، فكانوا يبتعدون عنها، ما يبون يحتكون فيها. فهي تشوف الشباب وتبكي، تشوف المعتقلين تبكي، متأثرة يعني من حالهم، يعني من حالهم. كيف الظلم هذا؟ كيف احنا الولايات المتحدة الأمريكية نقوم بهذا الظلم؟ كيف هم من غير محاكمات؟ ليش مو معطينهم حقوقهم؟ لأن هذه أو بداية الأيام توها جاية، لأن هي مجبرة مو بعدين. لذلك في بداية الأيام كان كثير من الجنود والجنديات يعني دخلوا الجيش قبل الحرب، صارت الحرب وهم في الجيش فمضطر انه يكمل. فهذيلا كانوا المتأثرين جدا بالشباب، واللي كثير منهم أسلموا اللي بالبداية. بعدين لا، بعدين يجيك هذا داخل عن يعني مع سبق إصرار وترصد، يعني إن صح التعبير، جاي الجيش. فبداية الأيام كان لا متأثرين، فتأثرت. فمرة من المرات كانت ترقص في العنبر، فواحد من الشباب كلمها قال لها لو سمحتي أنت متعاطفة معانا فليش ترقصين؟ قالت أنا آسفة إذا أذيتكم، أنا قاعد أرقص أبي أخفف عنكم. قال لها لا، هذا الأمر إذا تبين تخففين عنا شكرا جزيلا. لا تخففين، مشكلة. يعني لا تخففين، أرجوك لا تخففين. فقال لها يعني لو سمحتي إحنا كذا وإحنا ديننا كذا وكذا وكذا. أنا مرة من المرات كيف عرفت أنها متأثرة جدا حقيقة، إن أنا كنت متجه، يعني كنت قاعد أشوف النافذة في الزنزانة، قاعد أشوف النافذة من الخلف، فشفت كأنه جندي من الطرف هكذا، ما أشوف بالكاد أشوف جزء منه، فأنا اقتربت من النافذة
حاولت اشوفه ولا منو الجنديه هذه، لان كيف عرفتها؟ ان اخر الايام انكسرت يدها، فكانوا مجبسين يدها، فشفت بيدها الجبس عرفت ان هي الجنديه، كانت تبكي. سبب؟ حال الشباب بروحها، يعني ما حد مو قدام الشباب ولا قاعده تتظاهر، لا، تاثر حقيقي. ففي هناك تاثر حقيقي من البعض، خاصه في بدايه السنوات، لكن بعدين لا، ندرة من تجد من جنود من هو متعاطف مع المعتقلين. بالنسبة للصورة هذه لاحظوا التقييد، ترى التقييد الآن هذه الصورة إن حاط القيود فوق السروال، وفي كثير من الأحيان لا، ليست هذه الصورة الحقيقية والأكثر، بل الأكثر هو أن يضع القيد على الرجل مباشرة، واستمرت هذه سنين طويلة، على القيد مباشرة، على الرجل مباشرة، فهذه تحز رجلك. ولاحظ معي كيف الجنود ماسكين الأخ من السلسلة اللي تحيط صحيح بخصرة من خلف، الشدة هذه يضغطون عليه فتشد على العظام الحقو اللي هو الخصر وتؤلمه جدا، فيكونون ضاغطين لأنه مدخل يده من الداخل ويضغطك، فمؤلمة جدا. الصورة اللي بعدها أخ متعب من التحقيق ونايم على هذا، مو قادر يمشي ومرجعين زنزانته. شايفين اللي بين القيود، بين قيدين اليد اللي هو الصندوق، القطعة اللي تكلمت عنها، هذا اللي أنا كلمتكم عنه، اللي يخليك ما تقدر يعني مو مرتاح أنت، أي حركة للرزق مباشرة تضغط على يدك. سليمان خرد بس. ولاحظوا حتى القيد اللي في رجله كيف على الرجل، مو على مو على السروال، رافعين السروال وحاطين القيد على الرجل مباشرة. سليمان الصورة اللي المعتقل اللي على النقالة، هل هذا المشهد مكرر يعني بعد التحقيق؟ أحيانا، لا مو دائما، لكن أحيانا نعم، خلاص يكون منها ما يقدر يمشي من الضرب يعني من في غوانتنامو ما يستخدمون الضرب كثير إلا يعني في أوقات الشغب. الضرب لا، يخلونك على الوضع الجنيني لمدة 12 ساعة 24 ساعة في غرف التحقيق، 36 ساعة أحيانا، وانت بهالطريقة مقيد كأنك جنين في بطن أمه، وأحيانا في غرفة باردة جدا ترتجف فيها من البرد، وأحيانا تسهير، فهذه كلها عوامل يعني تحطمك أشد من الضرب أحيانا. سليمان مجموعة الصور اللي بعدها أعتقد في المعسكر الرابع الجماعي، بالضبط صور للمعتقلين يعني يصلون صلاة الجماعة، صحيح، صور لألعاب رياضية، صور لطاولة تنس في وسط المعتقل، معالم يعني رفاهية ولو كانت بسيطة. في يعني حجزنا مخيمات من قبل ما في هذه الفعاليات. ايش رايك تروح عمر؟ تاخذ لك هناك رحله مشغول. استجمام، حاليا مشغول. طبعا هناك المعسكر الرابع، السجن اللي في الكويت يعتبر 5 نجوم عند المعسكر الرابع، والمعسكر الرابع ما تبقى فيه فترة طويلة، يعني في أي لحظة يرجعك للانفرادي، في أي لحظة. سبحان الله العظيم، أنا دائما أقول للشباب لما يبون المعسكر الرابع ارتحت راحة، في أي لحظة يرجعك، وأنا فعلا ما خلوني، ب3 شهور رجعوني مرة ثانية. فمن نعيم أهل الجنة أنهم لا يخرجون منها، لا يبغون عنها حولا، لا يتحولون عنها إلى دار أخرى. هذا الأمن والاطمئنان بأنك لن تخرج منها أبدا، أقسم بالله من أعظم أسباب السعادة. وهذا العنصر، عنصر الأمن والاستقرار، هو معدوم في الدنيا كلها، لا يوجد أمن واستقرار في هذه الحياة. لكن أنا شفت هذا المعنى اللي إحنا نغفل عنه إذا خليته على الدنيا، شفته واضح جدا وجليل في المعسكر الرابع، إن في أي لحظة تخرج منه، فما في أمان ولا في استقرار،
وبالنسبة للآلات، لا ترى الآلات اللي موجودة في الصور كلها آلات عطلانة فقط للتصوير، شكل. فقط شكل. لكن أفضل شيء في المعسكر الرابع حقيقة اللي هو الصلاة جماعة، وثم الحرية، تقدر تمشي بمساحة أوسع بكثير من الزنازين الانفرادية. يعني شوف بالصور ابو سليمان حتى الاسره يعني 8 أسرة بجانب في بعض، في العنبر. نعم. فاعتقد وايد اسهل للنفس ان اخوانك يكونون يا سلام، صدقت يعني والله. يمك وما بينك وبينهم اي حاجز تقدر تصافحهم. تخيل احنا سنين كنا نصافح بعض، ندخل اصابعنا من حلقات الفتحات ونصافح بعض بالاصبع. المشط اللي كنا نمشط فيه شعورنا ولحانا كان الاصابع. لسنين والله العظيم يا جماعه، لسنين كنا المشطنا هو الاصابع، هذا المشط حقنا. والسلام كنا ندخل بالاصبع او اصابعنا ونسلم على بعض بالاصابع، وتسلم على بس اللي يمينك واللي يسارك فقط، ما عندك احد. سنين. هذا غير المعسكر الخامس والسادس اللي لا، انت ممنوع تماما من الملامسه. يعني الوجود في المعسكر الرابع الجماعي ما كان شيء بسيط، يعني ما الفرق بينه وبين بقيه المعتقلات ما كان بسيط. هائل. شوف المروحه هنا كانت مروحه لان هناك ما في، يعني في المعسكر الرابع لا يوجد مكيف، عكس المعسكر الخامس والسادس زمهرير. فهني حاطين لك مروحه يعني تخفف عنك. شايفين الفتحه هذه؟ شايف مو في 8 أسرة وفي هناك ساعه، هذه الساعه شفتوها؟ هذه هناك الجندي يقف او الجنديه. فشفتوا الاغراءات والكذا اللي احنا تكلمنا عنها هناك. تكون امامك في هذا المكان، فانت تعطيها ظهرك وتبتعد، بس تبي تمشي تبي كذا، فكثير من الاحيان تقع عينك على اشياء هي قاعد تسويها يعني متعمده. ابو سليمان كان لكم مطلق الحريه في التحرك داخل الزنزانه هذه؟ نعم في الرابع نعم. لكن في شغله عمر، ان صحيح المعسكر الرابع جماعي، لكن لا يعني طوال فتره بقائي في غوانتنامو، بفتره بقاء المعتقل في غوانتنامو، اهلك ما يستطيعون يرسلوا لك اي شيء، عكس سجون العالم. يبوا لك اكل، يبوا لك. في غوانتنامو ممنوع هذا الامر، ما عندك الا الشيء القليل اللي يبوا لك اياه الامريكان، الا اللهم باستثناء لما يولي الوفد الكويتي في سنه 2013 كانوا يولي كل 2-3 شهور يبون اغراض. يعني هذا انا الوحيد، البقيه مساكين باجتهاد من الوفد الكويتي، من الوفد جزاه الله خير، كان يجيب من اهلي. اخواني مساكين الاخرين ما كان عندهم اي فرصه لهذا الامر. في واحدة من الصور أثناء صلاة الجماعة لاحظ المعتقلين في وضعية القنوت. صحيح. هل كان لحادثة معينة أو كنتوا يعني تلازمون القنوت في صلوات لا الجماعة؟ احنا كنا ماخذين حديث النبي صلى الله عليه وسلم، حديث أنس: قنت النبي صلى الله عليه وسلم شهرا يدعو على رعل وذكوان وعصية بعد حدثت بئر معونة. فاحنا كنا نعتبر أنفسنا في نازلة، فكنا نكثر من القنوت. وهذا يعني هذه الصورة تظهرهم يقنتون في الصلاة. تذكر أحد من المعتقلين اللي في الصورة؟ والله حاول صورهم مو واضحة، إلا اللهم الأخ اللي شعره طويل ما شاء الله عليه، الله يحفظه ويبارك فيه يا رب، بس الله أن يفرج عنا ويجمع بأهل عاجل غير آجل. الأخ سعيد الروسي، هذا الأخ سعيد الروسي ثالث شخص من اليسار. اي نعم، الله يفرج عنا يا رب العالمين.